صباح الخير، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ انا يلا حليت، غادي نمشي ان شاء الله نجيب الفطير ديالي باش نجلس نفطر. اليوم راه كسوله، عرفتي شنو؟ دابا راه 9:15 وانا يلا جيت. معليش، كل نهار والرزيق ديالو. ياك نتوما لاباس عليكم؟ اش تعاودوا؟ اموركم هانيه؟ الله يدخل عليكم هاد شهر شعبان بالصحة والسلامة وطول العمر وباش تتمناو نتوما والوليدات ديالكم ان شاء الله. غادي نمشي نجيب الفطير ديالي وغادي نشارك معكم اللبسات اللي وجدوا ليا. هانتوما كيفاش تشوفوا، اللبسات زويونين فنين، غادي نشاركهم معكم ان شاء الله. ولكني غادي نحبس شوية بيد ما نفطر وشوية تضرب الشمس، حيت الحال مغيم، ومع التليفون عندي ملي تيكون الحال مغيم ما تيعطيش الصورة يعني مزيان. هذا ما كان. عرفتي البنات، ما شاء الله صباح البرد اليوم، وبحال عاطي واحد الجو بحال غادي تنشنش شي شوية الشتا. المهم في جميع الاحوال ان شاء الله راه غادي نشارك معكم اللبسات اللي قلت لكم. فطر الفطور ديالي دابا، ناكل الكرواسه ديالي، petit pain ديالي. المهم ان شاء الله ونوض ندير داك الروتين ديال الصباح اللي تنديرو كل نهار كل نهار. دابا هذاك ولا صافي روتين عندنا. نقادو المحل ان شاء الله ونصور لكم. غنبدا لكم باول جلابه. هذه التويب غليظ. المهم هاد التويب هذا، عرفتي، راه هاد العام بقينا تنخدمو فيه حتى بقيت تنقول راه كلشي غيخرج لابس نفس الثوب. خدمت به جلابه كبيرة وجلابه صغيرة. هاد الجليلبات هادي دارتهم السيدة لواحد العراضه، يعني مناسبة باش دارت هاد الجلبات، دارت هي والبنيته ديالها. خدمت ليها الجليلبه بالخدمة ديال الزواق، ودرت ليها القميص ديالها من الداخل موسلين، خدمناه بالراندا. وكيف تتشوفوا، تنقرب لكم باش تشوفوا الموديل كيفاش داير. خدمته بالثنائيه، القميص خدمناه بالثنائيه ودرنا ليه الضرس ديال جوج. الجليلبه خدمناها بالضفيره والطريسنات والخدمة ديال المعلم. كيف تيبان لكم في الصورة جات زوينة الجليليبه. كذلك الخدمة ديال البنيته ديالها درنا ليها نفس الخدمة. نتمنى انها تعجب مولاتها، واللي بغى يحط شي جليلبات بحال هادو انا تنوريهم لكم باش حتى تجيكم هكا، باش تشوفوا موديلات تجيكم ساهل باش انكم تحطوا شي موديل. يعني بالنسبة لهاد الثوب انا خدمته بزاف هاد الموسم هذا ديال البرد، خدمناه بزاف في les manteaux، خدمناه كذلك في الجليلبات، خدمناه مهم بزاف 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 اللي حطوه. توب زوين وما تيتحببش، ما تيخسرش، ما تيتشنتفش، يعني كيف ما هو تتشريه هكاك تيبقى في اللبسه حتى تتلبسيها، زعما شحال شحال وانتي تلبسي فيها ما تيخسرش. هذا هو الميزة اللي في هاد التويب باش بغاوه بزاف. وكيف تتشوفوا تنحاول تنقرب لكم الخدمة باش تتبان لكم. خدمنا هاد المبره، هاد المبره خدمناها بالفاسي، بالسفيفه نص طوق وبالزواق ديال الطرز ديال الفاسي. مهم هي جات على شكل فراشه قندوره. هادو في اللبسه ديالهم تيجيو زوينين في اللبسه. ما تمكنتش اني نديرها في المالكه ونصورها لكم تشوفوها، كون كانت ملبوسه تتبان اكثر واكثر. هاد الموديل تيجي زوين، انا غادي نطلعوا لكم في الصورة دابا تشوفوا واحد الموديل بحالو وهو بالطرز. بزاف ديال ال clients ولاو تيحطوا بحال هاد الموديلات هكا. الناس ولات تيعجبها تلبس شي حاجة اللي عريضة هكا، oversize، يعني عريضة متيسعه، بوفو بزاف، ولاو تيميلوا لهاد اللبيسات. هاد السيدة هادي خدمنا ليها فراشه هكا قندوره فراشه، وخدمنا ليها هاد العباية هادي. نتمنى انهم يعجبوها. هي cliente ديالنا تتخيط عندنا من شحال، ماشي زعما يلاه بدات معانا، قديمة معانا، الله يجازيها بخير. نتمنى ان اللبسات يعجبوها. هكا كيف ما تنخدم اللبسات تنحاول اني نشاركهم معاكم هكا، كيف تنقول لكم دائما في كل la vidéo تتزيدوا تتعرفوا علينا اكثر واكثر، اشنو تنخدموا والمحل ديالنا شنو تيعطي. هكا تنبقى انا وياكم، نتوما تتعرفوني انا شنو تنخدم، وكذلك الناس اللي تيجيو، كاينين بزاف الناس اللي تيجيو من البعيد، وملي تيجيو بحال راهم تيعرفوني، تنحس بهم بحال راهم تيعرفوني، يعني عارفين المحل ديالنا شنو تنخدم، انا شنو تنخدم. يعني هكا تنكونوا من خلال هاد les vidéos تنقربوا الصورة اكثر واكثر. مهم تنحاول تنشارك معكم بقدر الامكان. خدمت هاد الجلبه هادي مليفه كاشمير، هانتوما تنقرب لكم تشوفوا هاد المليفه كاشمير. هي اصلا توب في الاصل ديال الرجال، هو باش يديروا الجلبات ديال الرجال. في هاد الاعوام الاخيرة ولاو خرجوا فيه اللوينات ولاو تيلبسوه العيالات حتى هما. الثوب صحيح وثوب زوين. مهم بالنسبة للثمن ديالو راه تيبدا الثمن ديالو من 280 درهم وانتي طالعه الفوق. اللي لقى الثمن قل من هاد الثمن من 280 درهم لتحت غادي يعرفوا انه غيتحبب اولا راه غادي يخسر، حيت هو ال qualité الاولى ديالو اللي ما تتخسرش. يعني الثوب ديال الكاشمير، مليفه كاشمير ديال الرجال، بحال تقول ابتداء من 300 درهم وانتي طالعه الفوق، هذا هو الثمن. وشاركت معكم هاد الجليلبه هادي راه الاولى اللي واقف، تيكون بحال شكل الحبة خارجين منه واحد الحبيبات هكا، هو راه الاولى. خدمناه الكحل في الكحل وطرزناه باللوينات، درت ليه العقيدات ديال الناموسه صغيورين كيف تتشوفوا، ودخلنا فيه واحد ال beige، ال rouge، orange، واحد ال bleu ciel. المهم جاو هاد اللوينات معاه زوينين. درت ليه الضريس ديال الراندا. انا تيعجبني بزاف نخدم نص طوق ديال هكا اللي رقيق برشمان اولا ندير ليه الضرس ديال الراندا، الضرس ديال جوج، تيعجبني بزاف هاد الخدمة، تتبغيها ليا خاطري وتتجي زوينة في المنظر، ما تيخسرش هذاك الضريس، تيبقى واقف تيبقى زوين. هادشي علاش انا تنحاول الحاجة اللي غادي تكون simple تنميل اني ندير ليها هاد الضريس ديال جوج. درنا ليها الطريزه حتى في الكتيفات وفي الصدر. وكاينه هاد القندوره هادي توب كريب، خدمناه بالخراط، درنا ليه الكميمات ديال التليجه، ودرنا ليه الخريطات بالصم، ودرنا ليه الزواق ديال المعلم في الخريطة هكا كيف تتشوفوا، وواحد الزويوقه قليله في ال col. جا قميص simple، هذا راه عنده الجليلبه الفوقاني ديالو كلها تليجه، يعني داك التويب اللي درنا في الكمام هذيك هي الجلابه وتتبقى محلولة. السيدة بغات هذا الموديل، شافته في واحد الصورة وصيفطاتها لينا، حنا خدمنا عليه خدمات جوج، بغاتهم في نفس الشكل. هي وحيده درناها بلا قبيب، وحيده درناها بالقبيب، دارت l'orange ومع هذيك التليجه في اللوينات داخل فيها l'orange، ودارت هذا اللي غيبان لكم دابا، هذا ال vert هذا زوين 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 بزاف هذا اللون، ولكن في التليفون عندي راه ما عطاهش اللون ديالو الحقيقي، تيبان بحال الا باهت، هو راه اللون غزال. درناه ليها حتى هو نفس الموديل، بغات نفس الموديل اللي هو l'orange، درناه الفوقاني بالقبيب وتيبقى محلول، وهذا ال vert هذا درناه بالقبيب، درناه بلا قبيب ولكن غادي يبقى حتى هو محلول، يجي بحال قندوره وفوق منها قندوره محلولة. درنا ليه الكميم carré كيف تتشوفوا، الخدمة بلديه، الخدمة ديال زمان، ولاو الناس تيرجعوا لهاد الخدمة وتيميلوا ليها بزاف. وكاين هاد القميص هذا ديال جوهره، هاد القميص هذا خدمناه هكا نص طوق بالضفيره، عقيدات بلديين، الخدمة ديال الزواق. درنا ليه الحزيم ديالو كيف تتشوفوا، جا simple وجا قميص زوين. هاد القميص هذا السيدة صيفطات لي حتى هي الصورة، قالت لي بغات هاد اللون ومخدوم بال blanc cassé، جا رائع في الخدمة. هاد les modèles هادو فاش نلبسهم المالكان تيعطيو كتر وكتر، انما ملي تتكون لابساهم السيدة اللي حنا واخدين القياس ديالها واخدين على عبارها راه تيجيو شي حاجة رائعة، شي حاجة زوينة. وكيف تنقول لكم انا تنحاول تنشارك معكم الخدمة اللي تنخدم باش هكا تتعرفوا كتر وكتر على المحل ديالي شنو تيخدم وشنو تيعطي. من خلال هاد les vidéos تنشاركهم معكم، تنتمنى انهم يعجبوكم. شكرا بزاف المشاهدة ديالكم الفيديو، دمتم في رعاية الله.